السعودية قد لا يتوقف على الجهد الحكومي للبلدين فقط. التحالف الوطني عادل شرشاب، سيادة النائب أهلا بك. لنبدأ من التصريحات الحكومية تجاه السعودية، يعني وخصوصا في الفترة الأخيرة كنا نسمع كثيرا وخاصة من السيد رئيس الوزراء أن السعودية تحاول زعزعة الأمن، السعودية جزء من المخطط لتقسيم العراق إلى آخره. يعني إذا ما قارنا ما نسمعه الآن من تصريحات وهذه التصريحات باتهام السعودية بمحاولة تجزئة العراق، كيف ممكن أن تبرر هذه التصريحات المتناقضة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ابتداء الوفد هو ذهب أصلا لتقديم التعازي إلى المملكة العربية السعودية وبمناسبة وفاة الأمير سلطان بن عبد العزيز أمير مدينة الرياض، وهذه كانت رسالة يعني جادة حقيقة، ورغب التحالف الوطني أن يكون وفد خاص به برئاسة الدكتور إبراهيم الجعفري. وبالتالي حينما ذهب الوفد وما وجده من مؤشرات جيدة تدل على أنه رغبة حقيقية، بل هي حاجة حقيقية لتطوير هذه العلاقات السعودية العراقية. أنا أعتقد اليوم مهيئة الدولتين سواء العراق أو السعودية لإقامة هكذا علاقات، لأنه المنطقة اليوم تمر بساكس بيكو جديدة لتجزئة المجزأ، وبالتالي نحن أمام تحدي حقيقة في المنطقة. وكل الدول التي تمتلك رمزية وكل الدول التي هي مهمة في الشأن العربي والإقليمي كالسعودية والعراق لابد أن تتصدى لهكذا مخططات. أنا أعتقد اليوم الأمور مهيئة. المملكة العربية السعودية ما وجدناه من مؤشرات من حفاوة ومن تقديم الوفد العراقي على بقية الوفود والاستقبال الحار حقيقة هو ليس غريبا حقيقة على المملكة العربية السعودية هكذا تعامل، ولكن هو يأتي يندرج ضمن هذا السياق. ولذلك أنا أعتقد اليوم مدعوة كل الدول المحورية بالمنطقة بما فيها مصر العربية السعودية العراق أن يلعب دور مهم في تهدئة الأوضاع. اليوم شعوب المنطقة ومواطنيها تنتظر من الدول التي تمتلك رمزية معينة وتمتلك ثقل يؤثر في المحيط العربي والمحيط الإقليمي أن تتقدم بمبادرات جادة تجاه نفسها وتجاه شعوبها. واحد من هذه المبادرات هي تطوير العلاقات بين الأشقاء، وأولها السعودية كما ذكرت السعودية تمتلك من عمق عربي وإسلامي، والعراق بما يمتلكه من عمق عربي وإقليمي ودولي. كون العراق دولة مؤسسة للجامعة العربية ومؤسسة للأمم المتحدة ولها تاريخ واضح ومعروف. أنا أعتقد كل الدلائل تشير إلى هذا، والمرحلة مهيئة أيضا إلى أن تكون هناك تقارب كي نستطيع بهذا التقارب أن نشيع أجواء الاعتدال ونفرغ أجواء الشحن الطائفي وأجواء الشحن الذي نراها ونسمعها اليوم. ممتاز. يعني هل أنتم تعتقدون بأن السعودية الآن أوقفت الدور الذي كنتم تتحدثون عنه في التدخل في الشؤون الداخلية أو في محاولة تجزئة العراق أو في مساندة طائفة معينة أو ساسة معينين؟ اسمحي لي اختي، العراق ما عنده مشكلة وهي دولة بالاسم. العراق عنده دستور، المادة 8 تقول لا نتدخل بشؤون الآخرين ولا نقبل الآخرين أن يتدخلوا بشؤوننا، وأن نقيم علاقاتنا على أساس المصالح المشتركة وحسن الجوار. وبالتالي هذه المسطرة التي نقيس فيها علاقاتنا مع الجميع. يعني لم نستهدف دولة بحد ذاتها بقدر ما هو المادة الدستورية تلزمنا كما نلزم الآخرين. نحن نقول كل الدول لديها مشاكل ونحن أول الدول أيضا لدينا مشاكل، ولكن إذا جاز للدول أن تتدخل طالما هناك مشكلة في دولة معينة ونحن نتدخل في الدولة الأخرى لأن لديها مشاكل ستصبح هناك فوضى دولية وفوضى إقليمية وفوضى عربية. ولذلك نحن نطمح من الجميع أن نلتزم بما تقرر المعاهدات الدولية والأعراف الدولية والقوانين الدولية، أن يحترم الجميع سيادة الآخر، وبالتالي ستكون المسألة منتهية. أما المشاكل ليست هي المعيار لتدخل الدول، لأن كل دولة لديها أيضا مشاكل بما يكفيها. نحن نقول اليوم يعني حينما نريد أن نبني سياسة ننظر إلى المستقبل ونترك الماضي. المستقبل هو مليء بالأحداث ومليء بالتحديات، وشعوبنا تنتظر من هذه الدول المحورية كما ذكرت إجراءات وعمل وممارسات. وأعتقد اليوم كما قلت ظروف مهيئة. سبقتنا أيضا لقاءات للسيد وزير الخارجية مع القادة السعوديين في مؤتمر القمة الإسلامي في مصر العربية. ولذلك نحن نطمح ونتفائل حقيقة، وأنا أعتقد هناك بوادر جيدة ومؤشرات جيدة، وجميع أشقائنا أعتقد يقدرون واقع الحال. وضحت الفكرة السيد علي شرشاب النائب عن التحالف الوطني. شكرا
جزيلا لك على مشاركتنا معنا أو مشاركتك معنا اليوم من بغداد.